Salam alaikum, اليوم نطرقوا le compte des produits et des charges. Le CPC. Le CPC est un état de synthèse qui décrit le résultat final d'un exercice comptable en termes de produits et charges. باش نفهموا مزيان هاد la définition هادي غنطرقوا لها partie par partie. شنو هو un état de synthèse؟ خاصنا نعرفوا انه la comptabilité كتلخص لنا l'ensemble ديال les informations financières ديال الشركة. وهاد l'information financière كتبان لنا في les états de synthèse اللي selon le plan comptable général marocain كاينين خمسة. Le bilan اللي ديجا طرقنا له في الدرس السابق. Le compte de produits et des charges اللي غادي نديطايوه في هاد الدرس ان شاء الله. L'état des soldes de gestion le SG. Le tableau de financement اللي كنلقاو فيه la synthèse des masses du bilan et le tableau des emplois et des ressources TER. Et on trouve aussi parmi les états de synthèse les états d'information complémentaires, ce qu'on appelle l'éthique. Concernant les trois derniers états de synthèse, غادي نطرقوا لهم ان شاء الله في دروس مقبله. Donc, le CPC est un état de synthèse parce que le plan comptable général marocain qui décrit les états de synthèse, le CPC décrit le résultat final. يعني أنه في CPC كنلقاو le résultat ديال الشركة. يعني هو اللي كيبين لنا واش الشركة ربحات ولا خسرات. إلا كانت ربحات كنلقاو le résultat positif يعني un gain، وإلا كانت خسرات كنلقاو le résultat négatif يعني une perte. وهذا le résultat final bien sûr كيكون متعلق بواحد l'exercice comptable، بمعنى كيكون ان ديبي يعني واحد البدايه ديال داك ليكزيرسيس وكتكون عنده اون فان، ومن الاول للتالي ديال هاد ليكزيرسيس كيتسمى ان اكزيرسيس كونطابل. يعني من كنبداو نحسبوا حتى فوقاش كنحبسوا. وغالبا ليكزيرسيس كونطابل كوانسيد افيك لاني سيفيل، البدايه ديالو كتبدا في الاول ديال جانفي وكيتسالى في 31 ديسمبر. في حالات اخرى كيقدر يكون البدايه ديال ليكزيرسيس كونطابل والنهايه ديالو نو كوانسيد با افيك لاني سيفيل، يعني ما كيكونش كيبدا لو 1 جانفي. نقدروا نعطيو مثال بان اكزيرسيس اللي غيبدا في لو 1 افريل وغيسالي في لو 31 مارس ديال العام الجاي. في هذه الحاله كنقولوا سي ان اكزيرسيس اشيفال لانه ما كيطابقناش مع السنه العاديه. وبالنسبه لي برودوي لي شارج خاصنا نعرفوا انهم لي برودوي هما المداخل، يعني لونسومبل ديال لي غوسيت اللي حققات الشركه durant un exercice comptable. و les charges هما المصاريف، يعني l'ensemble des dépenses de la société durant un exercice comptable. و bien sûr إلا درنا المداخل وحيدنا منهم المصاريف غادي نلقاو لو ريزولتا، بمعنى إلا درنا المداخل ناقص المصاريف وخرج لنا بوزيتيف سي ان بينيفيس، الشركه كانوا عندها ارباح. ولا بيان سور درنا المداخل ونقصنا منهم المصاريف وعطاونا ان ريزولتا نيجاتيف، هذاك يعني اون بيرت، الشركه حققت واحد الخساره. وباش نتعمقوا مزيان في لو سي بي سي اللي قلنا فيه لي شارج اللي هما المصاريف ولي برودوي اللي هما المداخل، خاصنا نعرفوا شنو كاين بالضبط في وسط لي شارج لا كلاس 6 وشنو كاين بالضبط في وسط لي برودوي لا كلاس 7. بالنسبه لي شارج كاين 3 تيب دو شارج. ان سو كي كونسيرن لي شارج ديكسبلواتاسيون اللي كنلقاوهم في لا روبريك 61 كيكون فيهم كاع المصاريف اللي كيكونوا متعلقين بالدومين داكتيفيتي ديال لونتربريز. الا مثلا قلت لكم عندي شركه كتصاوب البلاغي، فاش غادي نشري جلد غنعتبرهم دي شارج ديكسبلواتاسيون. فاش غادي نخلص الخدامه حتى هما دي شارج ديكسبلواتاسيون. الفلوس اللي غادي نعطي للترونسبورتور اللي غادي يليفري لي السلعه للترونجي الا كنت كندير ليكسبورتاسيون، يعني اي حاجه غنخسر فيها الفلوس وعندها علاقه بداكشي اللي كندير كنعتبروها دي شارج ديكسبلواتاسيون. الا كنا كنشريو السلعه ونعاودو نبيعوها غنلقاو اشا دو مارشانديز. فاش غادي نشريو لي فورنيتور دو بيرو يعني ستيلويات وداكشي اللي غنحتاجو في لي بيرو ديالنا، هاد المصاريف غادي يدخلوا لنا في اشا دو فورنيتور دو بيرو. الا كنا مثلا كارين لاتوليي اللي خدامين فيه غنلقاو في لي شارج ديكسبلواتاسيون ديالنا هاد لا لوكاسيون اي شارج لوكاتيف. نقدروا نلقاو كذلك الا خلصنا فلوس بوغ ريباري شي طوموبيل وقعت لها شي حاجه، غادي نلقاو لاسيورونس الا كنا دايرينها للخدامه ديالنا. ملي كنخلصوا لو ترونسبور بوغ ليفري نو برودوي غادي نلقاو لي فري دو ترونسبور. اوسي الناس اللي خدامين عندنا لي سالير ديالهم داخلين في لي شارج ديكسبلواتاسيون. كذلك الا خلصنا الفيكس الانترنت الضوء الماء ولا الا درنا البوبليسيتي. لو دوزيام تيب دي شارج اون تروف لي شارج فينانسيير. هاد المصاريف عندهم علاقه بكل ما هو فينانسي، يعني الا كنت واخد انايا كريدي وخلصت دي زانتيري، داك لي زانتيري كنعتبروهم دي شارج فينانسيير باسكو عندهم علاقه بالاموال. كذلك نقدروا نلقاو في لي شارج فينانسيير
لي بيرت دو شونج، اي مثلا الى بعت شي سلعه شي واحد في الخارج البارح ب 20 اورو، والبارح كان الاورو ساوي 10 دراهم، وفاش اليوم خلصني بالاورو مشيت نردها درهم لقيت الاورو ساوي غير 9 دراهم، يعني في كل اورو خسرت درهم. هاد لا بيرت دو شونج كتعتبر اون شارج فينانسيير. لو ترويزيام تيب دي شارج اون تروف لي شارج نون كورونت. هاد لي شارج هادو كيكونوا اكسبسيونيل، كنلقاوهم مره بحال مثلا الى خالفت القانون وجاتني اون اموند، يعني واحد الدائره نقولوا مشيت بسرعه وجاني بروسي. في هاد الحاله هذه ديك الفلوس اللي غادي نخلص غنعتبرها اون شارج نون كورونت. نقدروا نلقاو كذلك لي دون، حيت بعض المرات الشركات كيتبرعوا لجمعيات ولا الاطراف اخرى، وكما نعلم هاد التبرعات عندها واحد الطابع استثنائي، ما كتكونش ديما، كتكون مره عليها كنلقاوها في لي شارج نون كورونت. لي برودوي كذلك كيتقسموا ل 3 تيب دو برودوي. لي برودوي ديكسبلوطاسيون كنلقاو فيه كاع داكشي اللي بعنا وعنده علاقه بالدومين ديال لاكتيفيتي ديالنا بيان سور. كما قلنا قبيله الا كنا كنبيعوا البلاغي، فاش غادي نبيعوا شي وحدين غادي ندخلوهم في لي برودوي ديكسبلوطاسيون. وكندخلوا كذلك الا كنا كنبيعوا لي سيرفيس، داك لي فونت دو سيرفيس اللي كنديروا، بحال مثلا ركبتي في التران مشيتي من فاس للرباط كتعتبر شريتي ان سيرفيس، اللي بالنسبه للشركات القطارات واحد لا فونت دو سيرفيس اللي غادي نلقاوها في لي برودوي ديكسبلوطاسيون ديالها. وكنلقاو كذلك في لي برودوي ديكسبلوطاسيون لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون، يعني الاعانات اللي كتعطي الدوله لبعض الشركات. نقدروا نضربوا المثال بلي برودوي اللي محدد الثمن البيع ديالها للعموم، مثلا البوطه كنشريوها بواحد الثمن اللي هو قل من شحال مقيوم على الشركه، ولكن الدوله كتدخل باش انه الثمن للعموم يبقى في الحد اللي هي محدداه. في هذه الحاله الدوله كتعطي دي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون لي زونتربريز. لو دوزيام تيب دو برودوي اون تروف لي برودوي فينانسيي، يعني كاع المداخيل اللي عندهم واحد الطابع مالي. الا انا مثلا كنت مسلف واحد الشركه واحده اخرى الفلوس، يعني عندي دي زوبليغاسيون اللي حطاهم ديك الشركه، كناخذ دي زانتيغي. هذوك لي زانتيغي كتعتبروا بالنسبه لي مداخيل مي عندهم واحد الطابع مالي، عليها كنلقاوهم في لي برودوي فينانسيي. وكنلقاو اوسي لي غان دو شونج اللي هما العكس ديال لي بيرت دو شونج اللي شفنا قبيله. يعني في هذه الحاله الا تبايعت البارح مع شي فورنيسور من لترونجي بالاورو وخلصني اليوم وكان الاورو ساوي 10 دراهم، وفاش خلصني اليوم مشيت نصرف الاورو لقيته 11 درهم، يعني في هذه الحاله راني ربحت في كل اورو درهم. ديك الربح كندخلو في لي برودوي فينانسيي، كنعتبروه ان غان دو شونج. لو ترويزيام تيب دي برودوي اون تروف لي برودوي نون كورون. كوم لي شارج نون كورونت كيتعتبروا هاد لي برودوي عندهم واحد الطابع استثنائي، كيكونوا مره بحال مثلا الا كانت الشركه شرات اون فواتور بور سون ديريكتور، ولا مثلا تباعت داك الطوموبيل كنلقاو داك لا فونت في لي برودوي نون كورون. اون غرو كيما شفنا في البيلون لي زيموبيليزاسيون كيكونوا ديستيني ا ريستي دون لونتربريز. ولا لونتربريز باعت دي زيموبيليزاسيون بحال لي ماتيريال دو برودكسيون كنعتبروهم دي برودوي نون كورون. بطبيعه الحال كنلقاو في لي برودوي نون كورون لي سوبفونسيون ديكيليبر اللي قليل فاش كتعطيهم الدوله للشركات، ما عدا الا كانوا شركات حيويه وضروريين لاستمرار الاقتصاد الوطني وكيكونوا راكموا بزاف ديال الخسارات، كتبغي الدوله تعاونهم باش يديروا ليكيليبر، معنى اخر باش يجيبوا التعادل. وملي كيتسالى العام بيان سور كنشدوا مجموع ديال لي برودوي، يعني كاع المداخيل اللي دخلنا، وكنقصوا منهم مجموعه المصاريف، يعني كاع داكشي اللي خسرنا لو توتال دي شارج، باش كنلقاو لو ريزولطا دو ليكزيرسيس. وهذا لو ريزولطا هو اللي شفناه قبيله، يقدر يكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا كان بوزيتيف يعني الشركه دارت ان بينيفيس، ولا كان نيجاتيف يعني الشركه دارت اون بيرت. ويقدر هذا لو ريزولطا جلوبال نحددوه بطريقه اخرى، اي غادي نحسبوا لو ريزولطا ديكسبلوطاسيون اللي هو لي برودوي ديكسبلوطاسيون موان لي شارج ديكسبلوطاسيون، ونحسبوا لو ريزولطا فينانسيي اللي هو لي برودوي فينانسيي موان لي شارج فينانسيير، ولو ريزولطا نون كورون اللي هو لي برودوي نون كورون موان لي شارج نون كورونت. والا جمعنا لو ريزولطا ديكسبلوطاسيون ولو ريزولطا فينانسيي كيعطينا لو ريزولطا كورون. بالنسبه لو ريزولطا ديكسبلوطاسيون هو لو ريزولطا اللي عنده علاقه بلو دومين داكتيفيتي ديال الشركه، يعني شنو حققت الشركه كارباح ولا شنو حققت كخساره. بالنسبه لو ريزولطا فينانسي كنشوفوا كاع المعاملات الماليه ديال الشركه واش ربحاتنا ولا خسراتنا. فاش كنجمعوا لو ريزولطا فينانسي ولو ريزولطا ديكسبلوطاسيون كيعطيونا لو ريزولطا كورون، اي لو ريزولطا اللي دارت الشركه بالنسبه للمعاملات العاديه اللي دارت. وإلا زدنا عليه لو ريزولطا ديال المعاملات الغير عاديه، يعني لو ريزولطا نون كورون، كنلقاو لو ريزولطا دو ليكزيرسيس. واحد الحاجه اللي ضروريه خاصنا نعرفوها اللي هما لي ستوك. بزاف د الناس كيتلفوا وكيقول لك واش نحطوهم في البيلون ولا في السي بي سي. قبل ما نوضحوا هذه النقطه هذه خاصنا نعرفوا هو انه البيلون كيعطينا لا سيتوياسيون دي باتريمون ديالنا، يعني شنو الشركه كتملك، وبيان سور داكشي اللي كنملكو اليوم هو اللي غادي نملكو غدا. ولهذا كنلقاو لو بيلون ديال لا فان ديكزيرسيس هو لو بيلون ديال لو ديبي ديكزيرسيس سويفون، يعني لو بيلون ديال لو 31 12 ان هو لو بيلون ديال لو 1 1 ان بلس 1. بالنسبه لو سي بي سي هاد القاعده هذه ما كتحققش
بمعنى انه لو سي بي سي ديال لو 31 12 ان ماشي هو لو سي بي سي ديال لو 11 ان بلس 1، حيت لوبجيكتيف ديال السي بي سي هو يحسب لنا الريزولتا فواحد المده معينه، يعني عنده ان ديبي اي اون فان اللي هما جينيرالمون لو 1 جانفي ان لو 31 12 ان، وعاوتاني العام اللي موراه كنعاودو من الزيرو. نقدروا نقولوا انه السي بي سي في الاول العام كيكون بحال واحد الميكا خاويه، وكنبقاو نعمروه باش في التالي العام كنلقاو واحد الميكا عامره اللي هي لو ريزولتا دو ليكزيرسيس، والعام اللي موراه عاوتاني كنبداو بميكا واحده اخرى خاويه. دونك باش نرجعوا للنقطه ديالنا ديال لي ستوك، في البيلون كنلقاو لي ستوك اللي عندنا في الشركه، يعني كاع لي مارشانديز اون ستوك ولا لي ماتيير فورنيتور اون ستوك. اما فيما يخص سي بي سي كنلقاو تو سكي كونسومي اي فوندو، يعني كنلقاو غير داكشي اللي استهلكنا وبعنا. سيبوزون كو فلاني ان شركه شرات جوج ستيلويات، وفي الثالث العام فاش مشينا شفنا لقينا باللي مازال عندنا غير ستيلو واحد، يعني داك ستيلو راه ديالنا، دونك غادي نلقاوه في البيلون مع لو ستوك دي ماتيير فورنيتور. باغ كونطخ هذاك اللي تستهلك خاصنا نعتبروا الثمن باش شريناه اون شارج، يعني غادي نلقاوه في لو سي بي سي. باش نزيدو نفهموا داك جوج ستيلويات شريناهم، يعني سي سون دي شارج في الاصل فيهم مازال ما استهلكناش، يعني ما يمكنش نعتبروه اون شارج. باغ كونطخ هذاك ستيلو اللي تسالا كيتعتبر واحد لاشا، يعني واحد الحاجه شريناها كونسومي، يعني استهلكناها عليها كنحطوها في لو سي بي سي. باش نزيدو نفهموا نعتبروا واحد الشركه كتبيع وتشري في البوطات ديال الغاز، وفلاني ان شرات 100 بوطه، وفي الثالث العام لقات عندها في الستوك 15 بوطه. هذاك يعني انه 15 بوطه مازال ما باعتهاش، يعني غادي نلقاوها في البيلون، يعني مازال ديال الشركه. و85 بوطه الاخرى بيان سور كراها تباعت، غادي نحطوها في السي بي سي، نعتبروها اشا ريفوندو دو مارشانديز، يعني هي واحد لاشا واحد الحاجه شريناها ريفوندو اللي عاودنا بعناها، عليها كنسميوها اشا ريفوندو دو مارشانديز. بزاف منكم يقولوا لي علاش ما ندخلوش داك 15 بوطه اللي شرينا في لي شارج، حيت في كلتا الاحوال راه كتعتبر من المصاريف ديالنا حيت خلصنا فيها الفلوس. غنقول لكم في هذه الحاله الا دخلتوا داك 15 بوطه لي شارج ديالكم غادي تضخموا المصاريف ديالكم، وبما انه نتوما مازال ما بعتوهاش هادشي اللي غيخلي في السي بي سي ديالكم يكون ان ريزولتا اللي طايح بزاف ولا نيجاتيف. يجدر للاشاره انه في السي بي سي غادي نلقاو فلاشا دو مارشانديز 100 بوتاي دو غاز، سوف كو باش تبقى لينا غير 85 بوتاي دو غاز غادي نستعملوا واحد لو كونت اللي سميتو فارياسيون دو ستوك باش نقصوا لي 15 بوتاي اللي مازالين لينا. خلاصه في الثالث العام البيلون كنلقاو فيه لو ستوك اون فان ديكسيرسيس، يعني داكشي اللي مازال عندنا، والسي بي سي كنلقاو فيه داكشي اللي كونسومينا ولا بعنا، بحال مثلا اشا ريفوندو دو مارشانديز اللي هي مارشانديز اللي شرينا كنقصوا منها الفارياسيون دو ستوك، اي ستوك فينال موان ستوك انيسيال. كنظن بلي راه حنا طرقنا للسي بي سي وخاصنا نخدموا دي زيكزارسيس باش نزيدو نضبطوا شنو هو لو سي بي سي.